خنتريك. ما احنا قلنا خنتريش على ما فيش. ها كمال عظام. لا يا محمود انت تروح تجيب شويه رمله وخليت لي عصير اهو. محمود ممنوع. ها احا احا روح خد لك حقنتين لحمه في العضل يالا. ده احنا لسه بنقول عليه خنتريش على ما فيش. يا حوده اعمل اي حاجه بجسمك برجلك، اديله في وشه واغلبه اي داهيه. يا عم اهو ده انا كتفي، بص انا كتفي فين وانت فين؟ انت واقف لي كده. خلاص خش عليه خش عليه خش عليه. ايوه كده خش عليه. ها يلا اديله حته تعب اعصاب كده. رجع ايديك لورا سنه. ايوه رجع ايوه كده اديله حته ايوه كده. هتتعب اعصابه عشان خاطر مالكش دعوه بقى. اي بص اي حوارات حاسس ما تنزلش الارض ابدا. لا ما خلاص لسه. اح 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 عليه اهو.